نديرو recette سهلة للغدا كي تعودي مزروبه ديرها. donc تبعي معايا. عندي برمه راح ندير فيها شوية زيت مع شوية الزبدة ولا السمن. عندي بصله متوسطه، كبيرة شوية ماشي متوسطه، رحيتها نقلاها، ندير معاها الملح، ما تكتروش الملح باش ما تجيكمش مالحة. وراح ندير معها فلفل كحل، راس الحانوت، زنجبيل، هذا مكان. نخليهم يتقلاو bien، نزيدهم الحمص مرنخ ونزيدهم شوية الهريسه اللي يحب الحار برك، هذا مكان. ونغطي ونخليهم يتقلاو. من بعد نمرقها بالماء سخون باه يطيب لي الحمص، نعاود نغطاها وكي تعود في برمه تعطيني يطيب لي الحمص. من جهة اخرى نخلي la sauce طيب ونقلي البطاطا. البطاطا قصيتها براج، قصوها كيما تحبوا نتوما، انا نحب نقصها كيما هكا. نقلها في زيت سخون بعد ما ملحتها bien sûr. la sauce تاعي تكون الحمص طاب. عندي des boulettes تاع الكفتة ولا viande hachée كيما حبيتو، poulet haché ولا viande hachée كيما حبيتو. juste درت لهم التوابل اللي في la sauce مع شوية تاع ال chapelure باه تتلم. غطيت عليهم ونخليهم يطيبوا 10 دقائق ونطيش هذيك البطاطا اللي قليتها. نزيد نغطاها بعد ما ندير لها شوية تاع الدبشه، كيما تقولوا نتوما القزبر، قزبر اخضر، ونغطاها ونخليها تتشرب لي البطاطا هذيك la sauce وتختار شوية ونطفي عليها وتكون واجدة. تجي بنينه عسل. كيما هكا نديرو بطاطا برانيه. هذه هي البطاطا برانيه تاعنا بنديروها كيما هكا، تجي بطاطا مقلية في صوص مع الحمص. donc تهلاو في رواحكم، جربوها تجي بنينه. bye bye.